السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ال vlog مختلف هواي، لأن لا هو كتاب ولا هو قصة رعب ولا هو vlog سفرات. اليوم ال vlog هو حفلة عيد ميلادي ال25. راح أشوفكم مكان الحفلة وترتيباته، وأشوفكم الحفلة، وبعدين نسوي فقرة فتح الهدايا. لا تنسون تحطون like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، و let's go. شوفوا، هذا مكان الحفلة. السلام عليكم. هسه كملت الحفلة، بس اجينا لفقرة فتح الهدايا. طبعا يمكن هي من اكثر الفقرات اللي انت تحبوها وتفضلوها. خلونا نبدي بأول هدية. تنقت لأن هاي أول هدية، بلوتو. هاي الهدية جتني من أبويا. وقف. خاطرين قمطي يضمط، واحد قوي صح. والله ما راح ينهزم المسكين. بلوتو ده يلعب دور شوي بعد كل ثلاث. هو اللي كلها كلها في عليها. شو كنت نوصل للهدية من ندري. انت لازم تحل بيها، لا يريد يهدها. وبعد لا فيها يعني حتى بنايلون، ما عدا الجلاد. بس شنو هاي ما ادري. لان هيك هنا ينحطن هيك. هنا وهنا. Okay، thank you. عن شكرا كل شخص جاب لي اي هدية او اي شيء او اي كلمة قالها لي، انا اشكره وربي يحفظه ويطول عمره. هاي الهدية الثانية، بس كون يا رب ما ملفلف فيها نفس هذيك، يعني نقول شرعات قلبي هذيك. Okay، هم مقمطيها. ورا ما فتحت الجراب طلع لي هاي هم نايلون غذائي. ها بنية، هذا الكلب مالتها، والله خوش بنية، والكلب مالتها تحفية. بس هذا الكلب مالتها لابس شفقة هلا ومقلدها بنية. وجاني هذا الكوب همينة، طبعا ببنية وبزون. طبعا اكيد ماكو ولد وبزون يعني، فحاطين بنية وبزون. بس هم شكله كلش حلو. طبعا عاش جديد اللي جابه. طبعا بلوتو هو اللي راح يفتح الهدايا الظاهر، لا راح يفوت بالعلاليق واحدة من عندهم. جابوهم هذا الشمعدان. هذا هاي الشمعة. وهذا هم شمعدان. هاي هنا الشمعة تصير جوا وهاي تنزل. ليش احس هذا الجندي المجهول كبر هدية؟ طبعا جبتي حتى ثقيلة. شكرا لصاحب الهدية. حبابين بس لا لافيها بالنايلون الغذائي، والله تعبت. بومة بس والله شكلها حلو. ان شاء الله هاي الغراض كلها اسوي لها مثل الرف ويصير بالخلفية مالت الفيديو. بطوط. نفتحه من الكيس حتى يبين. ثبت مناظرك زين. عيني بطوط. شايل جنطة هذا. ما عاد ايش بيك كل شوي طافرة مناظرك. هلا البسها اني. نشوف شلون نطلع بمناظرك. يعني صرنا بدال بطوط، بقنا مناظرك. هاي الهدية زين، هاي اسهل هدية. بالعلبة مالتها cute، عطر. طبعا كل الهدايا اللي اجتي كلهن يجننن والله، عاشت ايديكم بصراحة. يعني هدايا صدق مميزة. هسه بقت واحدة من الهدايا شوية جنطتها كبيرة، فبس اجيبها واجي. وهاي الهدية كمان. أنا من عشاق هاي الآلة الموسيقية كلش. هاي هم وياها. ولهنا انتهت فقرة فتح الهدايا. أشوفكم على خير إن شاء الله بقصة جديدة أو vlog جديد. يلا أني وبلوتو نقول لكم مع السلامة، يا سلام، bye.